ونحن وياكم ومع الأمسية والمرحلة قبل الأخيرة من منافسات شاعر المليون، والبداية من السعودية مع أول نجومنا شاعر صنع الإثارة بروح الشعر وقدم الشعر على طبق من الإبداع. من السعودية رحبوا معي حضورنا ومشاهدينا بالشاعر رقم 18 عبد الرحمن عادل الشمري. عبد الرحمن مع المشاركة الثانية في الحلقة قبل الأخيرة، أتمنى لك التوفيق إن شاء الله. لا متونس. يعني بعد التحية يمكن كثير من الجمهور معتاد على الكلام اللي راح أقوله، لكن أرجو أن لا يحسب تزلف. يعني من الأشياء الجميلة طبعا المثال وليس الحصر موجودة بالإمارات، ومن الأشياء اللي قاعد تدعم أبو ظبي تحديدا اللي هو أنه أتى متحف اللوفر الشهير الجميل هذا، أتى ليصافح المياه الدافئة هنا. يعني يقول يعني أنا ذكرت بيتين كذا للتنويه المسألة متحف اللوفر. درة حضارات مجد فرنسا هنية، طمعان وده يقضي العمر وبعذره، تاج الإمارات للوفر إذا تهيأ لها الفخر لو يصير بتاجها شذرة. يقول عللتني ليلة البارح تعاليل المحبة، ليلة من قبل لا يرضى بها العاشق غصيبة، ما تنكر عن هواه يوم جاته ما تنبه، يحسب ان اللي يبي يوديه ما لازم يجيبه، هو لقى طب الخفوقة نبي نشوفه وين طبه، أو بعد مثله مثل غيره تجاريحه عطيبة، لو درى عن غيب حظه ما ندب حظه وسبه، كان يكفيه تمعنا بالجلادة ويهذيبه، وانت غنى بالعنود اللي به الظبي يتشبه، ما يلومونه عواذيله ولا يزعل قريبه، ما يناديها معاهم يا زبيبه يا عنبه، وان بغى ينادي وراهم يا عنبه يا زبيبه، روحت لقصى الشمال، روحت لقصى الشمال ولا سكر عني مهبه، ولي ذكرى حبيب ما نسى لحظه حبيبه، الموادع هشم ضلوعه ودمعه في مصبه، ما حدر من حر مابه يا عناه يا لهيبه، ينتهي بول طريق لا بداه ولا عتبه، ويتحمل في شبابه قبل ما يبدي مشيبه، كفر ذنوبه وغيره لو خطأ ما خاف ربه، ليش ما فرعون مات وتوبته خضراء رطيبه، وخذاها لقمتين وعقبها نحبها وحبها ونصيبه وكذا، لا بارك الله في نصيبه، علقوا له يومه صغيرون دندوشه ولبه. تعجب عباس، علقوا له يومه صغيرون دندوشه ولبه، وبدلوه يوم هو شيب بترزيله وخيبه، كنت عذله عن علوه فوق لا يثقل مطبه، ولا سمعني لين طاح وكل شيء وله ضريبه، ما بكاه ولا تشمت به سواي، ولا لعبه غير ما خفاه، قلب قد خذا قلبي نهيبه، رهم عودت جنبه عقب هاك النعومه، مش لهبه كأنها حرة هتيم، من الحفايل عذيبه، رهمت له مهرة الحاكم وحسبها مقبه، ما درى عنها عساها القوم تاخذها هليبه، قلت يا برد الليالي ما يدف الوصل جبه، ما نفح طيبك عشان اشرح على نفحات طيبه، جيت مقبلك سعد وانت على وجهك مكبه، ولا رفعتي لي طرف حاجب وانا ركابي تعيبه، واقف وومي ونادي يا هلا الخيل المشبه، وين من حلفت امه، واقف وومي ونادي يا هلا الخيل المشبه، وين من حلفت امه، فوق خشمه من حليبه دوه مني كل نور وكل نار وكل هبه، ومبغى نجوم الثريا في شليله غير اجيبه. سلامتك.